بسم الله الرحمن الرحيم. تجربة نظام التحكم بماكينة CNC أو آلة CNC، نظام الخاص بتقنية التطوير. هذا هو النظام الإلكتروني، 3 تريفرات، وهذا اللوحة الرئيسية. هذا اللوحة الاحتياط، إصدار الثاني، وهذا 3 الستيبرات. وأنا على برنامج ماخ 3 من الويندوز. نبدأ بتجربة النظام الإلكتروني مع مربوط طبعا عن طريق اللوحتين الكمبيوتر. هذا الكود، نعمل له open. هذا الرسمة أو التصميم، نعملها هنا سايكل ستارت. هنا نشوف النظام. بدأ يتحرك محور زين على حسب التصميم. الآن محور سين وصاد. نقدر نفعل يقف موقف. هذا هو التصميم، وهذا النظام كما تشوفوا شغال. محور زين، سين وصاد قصدي. وهذا محور زين ما تشوفوا. خالص تحياتنا من تقنية التطوير.